دونك الانتروديكسيون على ليكونومي، اول حاجه ولا اول شابتر عندكم ولا اول سيكسيون عندكم هي انه نعرفوا شنو هي ليكونومي بعدا. عاد نفكروا في شي حوايج اخرين، حنا كطلبه جداد في ليكونومي خصنا نعرفوا بزاف ديال المصطلحات الاقتصاديه. قبل ديك المصطلحات اصلا مادام اننا اختارينا الشبه ديال الاقتصاد والتسيير، خصنا نعرفوا شنو هو ليكونومي بجميع المدارس ديالو بالاختلافات ديالو والتعاريف اللي كاين عنده. دونك لا سيونس ايكونوميك قالك il existe plusieurs définitions de la science économique. On retiendra 4. يعني غادي نشوفوا 4 ديال لي ديفينيسيون ديال ليكونومي. شنو هي ليكونومي؟ دونك الديفينيسيون الاول كيقول بانه ليكونومي سي اون سيونس دو لاميناجمون دو لا غارتي، يعني بانه هو التدبير ديال ندرة الاشياء، ندرة الحاجات. احنا حاجه كتكون عندنا كتكون كتكمل يا اما بالوقت، يعني شي حاجه كتكون عندك كتمشي القيمه ديالها وما كتبقاش صالحه، يا اما بعامل الوقت، يا اما بعامل تطور التكنولوجي، يا اما بعامل الاستعمال. 3 ديال العوامل. دونك لي ديفير برودكسيون ماتيريال agricole et industrielle sont rares. قالك بانه مع الاختلاف ديال الانتاج اللي كيكون ماتيريال ملموس agricole et industriel، يعني الصناعيه والفلاحيه، هادو هما الابرز اللي كيكون فيهم هذا المثال. حاجه ديال الفلاحه مثلا مطيشه كتمشي مع الوقت كتخسر. حنا كنهضروا مثلا على طوموبيل ولا تليفون مثلا كيضيع مع الوقت، ولا حتى الا ما ضاعش كتضيع القيمه ديالو ما كيبقاش كيسوى. دونك خصك تشري شي حاجه جديده. دونك اغريكول اي اندستريال سون غار، يعني نادرين، يعني قلال. انا كنقولوا الندره راني قلت لكم يعني شي حاجه كتمشي مع الوقت ولا مع التطور التكنولوجي ولا مع الاستعمال. c'est-à-dire limité، محدوده. parce que les ressources qui sont à l'origine de ces productions، يعني علاش؟ حيت انه المصادر ديال الانتاج ديالها ولا المصدر ديال ديك الحاجات اللي هما اصلا نادرات ولا نادره، يعني غار بالفرنسي، المصدر ديالهم يا اما الارض لا تيغ، يا اما لو كابيتال الراس مال الفلوس، يا اما الترافاي خدمه. سون غار يعني انه احنا كنقولوا بانه بزاف د الاشياء عندنا نادره، حوايج نادره، يعني كتكون كتمشي حاجه قليله. الندره تعرفوا شنو هي الندره؟ شي حاجه قليله مفقوده كما كنقول حنا مفهوم الشعيب. كتمشي قلنا بثلاثه د العوامل، يا اما الاستعمال، يا اما تطور تكنولوجي، يا اما الوقت الزمن. دونك علاش كنقول عليها بانها كتمشي؟ حيت اصلا المصادر ديالها قليله، ما كاينش مصادر بزاف باش انها تبقى دائما. بحال البترول مثلا، ملي كيلقاو شي منطقه ديال البترول حاجه مفقوده، كيلقاوها كيبقاو يخرجوا منها مع الوقت كتكمل. دونك ليكونومي هو التدبير ديال ديك الحاجه اللي كتكمل، يعني التدبير ديال البترول. كيفاش ندبر باش انه مثلا كيعوض ما يكمل لي في 5 سنين يكمل لي في 10 سنين. فهمتوا شنو بغيت نوصل لكم؟ Les actes économiques, les acteurs économiques consistent à tirer le meilleur parti possible des ressources et en les aménageant au mieux. يعني انهم كياخذوا هذه الموارد اللي كتكمل واللي كتضيع واللي كتكملنا حتى بالوقت حسب الوقت، كيلقاو لها طرق ديال التدبير والتسيير ديالها باش تبقى لاطول مده ممكن. صافي. Ainsi, les producteurs s'efforcent d'effectuer le capital et le travail dont elles disposent aux emplois et les plus productifs. Aux emplois et des productifs. زوج د العوامل كينتجوا لنا اي حاجه. باش تنتج اي منتوج كما كان داير خصك زوج د العوامل، العامل ديال العمل والعامل ديال الوسائل. نهضروا على وسائل الانتاج وطرق الانتاج. وسائل الانتاج كتجلى في لي ماشين ولا كتسمى عندنا لي كابيتال. هنا هما لو كابيتال مقصود بها لي ماشين والفلوس، مقصود بها الفلوس ولي ماشين ديالك، الماشين اللي كتخدم بهم كتنتج بهم.
وكاين اي لو ترافاي. ترافاي كيتجلى في اليد العامله. شكون غادي ينتج؟ الطريقه ديال الانتاج ديالك هو انه خصك يد العامله تنتج لك داكشي، يعني تعاون. حتى الا كانت لك لي ماشين كتعاونهم، راه هي اللي كتريقل لي ماشين وكتصايبهم دونك خصك زوج العوامل، كاين كابيتال وكاين travail. De même, les consommateurs cherchant à réaliser avec les revenus limités. عامل اخر هو الفلوس. بالنسبه للمستهلكين كاين اللي كيكون عنده فلوس قليله، ما عندوش ما لاباسش عليه، ولا شي واحد اللي عنده فلوس لا محدوده. الفلوس دائما كتكون محدوده، عندها قيمه اللي غادي توقف فيها. دونك هذيك الفلوس يعني ما تبقى كيشري يشري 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 بالمنتوج، يشري مثلا بقى غير كيشري في لي طاكوس مثلا، كيشري يشري غادي يكمل له الفلوس. دونك الا بقى كيشري بعشوائيه غادي يكمل له في 15 يوم ديك الفلوس كامله. ولكن الا بقى كيشري بعقلانيه، داك الكونسوماتور راسيونال اللي شفناه في الميكرو ايكونومي كان كيشري بعقلانيه، غتبقى له واحد المده طويله بقى غير يشري ولكن بواحد العقلانيه، كما كنقول بالجيستون غير بلاتي عليه، ما كيبقاش يزرب. صحيح. استغفر الله. qu'il possède les dépenses les plus utiles, donc les producteurs gaspillage, c'est-à-dire pour aménager de façon rationnelle، يعني تدبير بطريقة عقلانية، دو لا غارتي الندرة، تدبير الندرة بطريقة عقلانية. سي كالكول سون à l'origine de la théorie économique. قالك بأنه هاد الحسابات وهاد الأشياء اللي كنا نقولوها دابا هي المصدر ديال لا تيوري ايكونوميك اللي جايه من النظريه الاقتصاديه. صحيح. دونك هذا التعريف الاول.